غراب فوق غصن شجرة وجمنة في فمه مدورة، شمها الثعلب من بعيد ثم رآها كهلال العيد، فجاء يزجي المدح للغراب كأنه من جملة الأصحاب، يقول يا غراب يا ابن صهري وجهك هذا أم ضياء البدر، لله ما أحلاك حين تنجلي، صوتك أحلى من صفير البلبل، ها أنا أريدك أن تغني لعل الله يزيل الحزن عني، فصدق الغراب قول الثعلب فحرك منقاره كفعل المعجب، وقال يا ليل بكل عزمه فسقطت جبنته من فمه، قبضها الثعلب قبض الروح قال في بطني حلال روحي، ثم نظر إلى الطائر الغبي فقال قول الحاذق الذكي خذها نصيحة يا سيد الغربان واحفظها للآتي من الأزمان، من يقبل المديح من أعدائه يعش حزينا أو يمت بدائه.